السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على قناة فيزيك ريفيزيون. في فيديو جديد غادي نشوفوا في هذا الفيديو لا سويت ديال لو كور ديالنا اللي كنا بدينا ديال لا ديكروسونس راديو اكتيف. غادي نشوفوا لا ديرنيير بارتي، غادي نشوفوا فيها لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف، وغادي نشوفوا لاكتيفيتي راديو اكتيف. الو غادي نبداو بلا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف. نديروا واحد التذكير يعني بشنا هي لا راديو اكتيفيتي. كنا قلنا بان لا راديو اكتيفيتي هي سي اون ترانسفورماسيون nucléaire au cours duquel un noyau père اللي هو كيكون instable, il se transforme en un noyau fils plus stable avec l'émission d'une particule. Donc هي واحد le noyau père كيكون انستابل، il se transforme كتوقع له واحد لا ترانسفورماسيون نوكليير وكيعطينا ان نويو فيس بلو ستابل، ولكن اون بلوس ديال واحد لا بارتيكول اللي تقدر تكون الفا اللي هي لو نويو دياليوم، ولا بيتا بلوس اللي هي كنسميوها لو بوزيترون، ولا بيتا موان اللي هي الالكترون. اون بلوس تقدر تكون غاما اللي هي ايميسيون، يعني من بعد ما كيوقعوا هذه ترانسفورماسيون الفا بيتا موان و بيتا بلوس تقدر تكون موراها واحد لا ترانسفورماسيون، واحد ليميسيون ديال غاما. هاد غاما هو سي ان رايونمون الكترومغنيتيك، كتعطيه لنا واحد لو نوايو يعني اللي كان نتج على واحد لا ترانسفورماسيون من نوايو بير لنوايو فيس، ولكن كيكون زايده فيه واحد لينيرجي. هاد لينيرجي باش كيفقدها على شكل غاما اللي هي لو رايونمون الكترومغنيتيك. الو الا خدينا واحد ليشونتيون دابا ديال هاد لي نوايو، ليشونتيون هي واحد العينه فيها بزاف ديال لي نوايو. غناخدو مثلا واحد لو نومبر اللي كنسميوه لو نومبر ان زيرو، هو لو نومبر ا تي ايتيغال زيرو، هو لو نومبر ديال لي نوايو اللي كانوا عندنا في اللحظه تي كتساوي زيرو. دونك من بعد ما غادي توقع لهم يعني لا ديكروسونس راديو اكتيف، يعني من بعد ما غادي توقع لهم لا راديو اكتيفيتي غادي يتحولوا لدوطخ نوايو، غيبقى عندي غير واحد لو نومبر قل من هذا اللي كنسميوه لو نومبر ريستون على لانستون تي، يعني في اللحظه تي غيكون عندي واحد لو نومبر اللي غيبقى لي هو هذا. هاد التناقص اللي كيوقع لي في لو نومبر انيسيال، دونك كتبع واحد لا فونكسيون، واحد الداله اللي هي اكسبونونسيال موان اكس، داله تناقصيه ديكروسونت. دونك ملي كنرسمو هاد ليكسبونونسيال كتكون على هاد الشكل. اذا عندنا في هاد المنحنى هذا سي لو نومبر ريستون، هو لو نومبر اللي كيبقى لنا من بعد لا ديكروسونس اون فونكسيون دي طون. شحال كيكون عندي في اللحظه، مثلا في اللحظه تي ايتيغال زيرو، هنا راه كان عندي ان زيرو، هذا لو بوين راه هو ان زيرو. من بعد هاد لو نومبر هذا غيبدا ينقص او كور دو طون حتى ما كيبقاش. دونك هاد لا لوا هي اللي كنكتبوها ان دو تي ايتيغال ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي. افيك هذا قلنا هو لو نومبر ريستون، شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لو نومبر انيسيال، لو نومبر ا لانستون تي ايتيغال زيرو في ليكسبونونسيال ديال موان لوندا تي. افيك هاد لوندا كنسميوها لا كونستونت راديو اكتيف. لا كونستونت راديو اكتيف غادي نشوفوا بان عندها لونيتي ديال سكوند موان زان، ولا مينوت موان زان، ولا اور موان زان. من بعد غادي نشوفوها. دونك قبل ما ندوزو نشوفوا شنو هما المعلومات اللي نقدروا نجبدوا من هاد المنحنى، غادي نشوفوا بعد لي كيلكو بروبريتي على هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال اكس. الو ليكسبونونسيال دو اكس راه هي اللي كنسميوها سي لا فونكسيون انفيرس ديال لو لوغاريتم نيبيريان. يعني ملي كنديروا لو لوغاريتم نيبيريان اكسبونونسيال اكس كتعطيني اكس، ولا ملي كندير اكسبونونسيال ديال لوغاريتم دو اكس كتعطيني اكس. يعني هاد جوج دي فونكسيون بحال الا سانيل وحده كتانولي لي في التاثير ديال الاخرى. دونك هذه كنسميوها
لا فونكسيون برينسيبال وهذه لا فونكسيون انفيرس. وخصنا نفرقوا ما بين هاد لو لوغاريتم هيبيريان و لو لوغاريتم ديسيمال. لو لوغاريتم ديسيمال كيكون هو لا فونكسيون برينسيبال ديال 10. يعني 10 كتسمى لا فونكسيون انفيرس. يعني الا كانت عندي لوغاريتم ديسيمال ديال 10 على بويسونس ان راه هي ان. حنا اللي غنحتاجو في هذا الدرس غادي نخدمو بلو لوغاريتم نيبيريان، والمعلومات اللي خصنا نعرفو على هاد لا فونكسيون اللي مازال ما شافهاش. لوغاريتم دو ان كيساوي 0 و لوغاريتم دو ا سور بي راه هي لوغاريتم دو ا موان لوغاريتم دو بي. بيان سور الا كانت هاد ا كتساوي لنا واحد يعني لوغ دو ان سور بي، لوغ دو ان هو 0 دونك كتبقى لي موان لوغ دو بي. دونك نقدروا نستنتجوا ان لوغ دو ان سور ا هو موان لوغ دو ا. دونك هادو هما لي بروبريتي اللي نقدر نحتاج في يعني في هذا الدرس هذا. الوغ هاد المنحنى يمكن لي نجبد منه بزاف لي زانفورماسيون. غادي نبداو بلا سكون ابيل لا كونستانت دي طون. سكون ابيل لا كونستانت دي طون كنرمزو لها بطو. لا كونستانت دو طون بيان سور غتكون عندها لونيتي هي السكوند، هي لونيتي دو طون. دونك تقدر سكوند ولا مينوت ولا اور. كيفاش كنلقاو هاد لا كونستانت دو طون؟ ابارتيغ من هاد المنحنى ديال لو نومبر ريستون اون فونكسيون دو طون. دونك باش غنلقاو هاد لا كونستانت دو طون كنديرو لا طونجونت ا تي ايت ايكال ا زيرو. لا طونجونت ا تي ايت ايكال ا زيرو راه هي هنا. كنمشيو ل تي ايت ايكال ا زيرو هنا وكنديرو لا طونجونت. اتونسيون راه عندي بزاف لي طونجونت، راه نقدر نديرها هنا، نقدر ندير لا طونجونت هنا، نقدر ندير لا طونجونت هنا. ولكن حنايا باش نقلبو على لا كونستانت دو طون كيخصنا نديرو لا طونجونت ا تي ايت ايكال ا زيرو. دونك ملي كندير لا طونجونت ديال هاد لا كورب ا تي ايت ايكال ا زيرو، هاد لا طونجونت غادي تقاطع لي مع لاكس ديال لو طون في واحد لو بوين. هاد لو بوين هو طو. فوالا. الوغ دابا باش غادي نعرفو لا فري ديفينيسيون ديال هاد لا كونستانت دو طون، يعني شنو هي هاد لا كونستانت دو طون، غادي نديرو لا بروجيكسيون على المنحنى. دونك غندير لا بروجيكسيون بيربونديكولير على هذا ديال على لاكس ديال لو طون، حتى كنلقى واحد لو بوين اللي كيتقاطع فيه هاد لا بروجيكسيون مع المنحنى، وكندير لا بروجيكسيون عاوتاني بيربونديكولير على هاد لاكس اللي فيه ان ريستون. دونك هاد لو بوين اللي كنلقاوه هو 0.37 ان 0. الوغ هاد 0.37 ان 0 دابا نشوفو كيفاش كنلقاوها. يعني الا طلبوا منا نديرو لا ديمونستراسيون ديالها. وشنو كتعني هاد 0.37 ان 0؟ غادي نشوفو هنايا شنو عندي في هاد لاكس. عندي لو نومبر ريستون. لو نومبر ريستون كيتبدل اون فونكسيون دو طون. يعني في هاد اللحظة طو شحال كان عندي لو نومبر ريستون؟ كان عندي هو 0.37 ان 0. يعني عند 37% من ان 0. يعني بقات لي 37% من ان 0 اللي كانت عندي في الاول. اذا شحال هما لي نوايو اللي وقعت لهم ديزانتيغراسيون؟ هي 100 موان 37 هي 63%. اذا 63% 63% ديال لي نوايو اللي كانوا عندي في الاول وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون. دونك لا ديفينيسيون اللي نقدروا نعطيو لهاد الطو راه هي غادي نقولوا هي لا دوغي، سي لا دوغي nécessaire pour
la désintégration de 63% des noyaux du nombre des noyaux à l'instant t égale à 0 t0. دونك هي المدة الزمنية اللي خاص يعني اللازمة باش توقع لا ديزانتيغراسيون ديال 63% ديال لو نومبر دي نوايو اللي كانوا عندنا à l'instant t est égal à 0. فوالا. لا دوزيام شوز يعني اللي نقدروا نلقاو من هذا المنحنى هي لا كونستانت راديو اكتيف. لا كونستانت راديو اكتيف كاينه واحد العلاقه ما بين طو ولا كونستانت راديو اكتيف، هي ان طو ان لوندا ولا طو سي لا ميم شوز، وحده كتساوي 1 سور لوطر. دونك لوندا سي 1 سور طو، وبما ان طو عندها لونيتي ديال السكوند، دونك هاد لوندا غتكون عندها سكوند موان 1 سكوند موان 1 ولا مينوت موان 1 ولا اور موان 1، سي لا ميم شوز. دابا الا بغينا نلقاو من المنحنى نلقاو لا كونستانت راديو اكتيف، يمكننا نديرو لا طونجونت ونلقاو طو ونديرو 1 سور طو هي لا كونستانت راديو اكتيف. دونك الا طلبوا منا عاوتاني نلقاو هاد 0.37 ان 0، يعني كيفاش غادي نديرو؟ غادي نكتبو لا لوا ديالنا. دونك غادي نديمونطريو دابا هاد 0.37 ان 0، يعني ان ان تي شنو هي هاد 0.37 ان 0؟ هي ان في تي شنو كتساوي تي؟ كتساوي طو. ملي كانت عندنا لحظة طو لقينا 0.37 ان 0 هي اللي بقات لنا في ان تي. دونك لا ديمونستراسيون ديالها كيفاش غادي نوصلوا لها؟ غادي ننطلقوا من لا لوا اللي كنعرفوا اللي هي ان دو تي ايكال ان 0 اكسبونونسيال موان لوندا تي، وغادي ناخدو اون فا رومبلاسي تي بطو لان عندنا في هاد اللحظه طو. دونك غتعطيني هي ان 0 اكسبونونسيال موان لوندا طو، وهاد لوندا فوا طو يمكن لي نلقاها لان كاينه اون غولاسيون بيناتهم. شنو هي لوندا فوا طو؟ غنجيب لوندا هنا، هي دونك لوندا فوا طو غتعطيني واحد، دونك سي ان 0 اكسبونونسيال موان 1. الا خدينا الكالكولاتريس ودرنا شيفت ودرنا اكسبونونسيال موان 1 اكسبونونسيال موان 1 كتعطيني 0.367. دونك بالماجوراسيون هي 0.37. دونك كتعطيني هنا سي ان 0 فوا 0.367. دونك هي 0.37 ان 0. دونك هذه هي لا غولاسيون اللي كنقلبوا عليها، يعني في اللحظه طو. دونك هذه راه بوغ طو، هذه ما بقاتش دابا هنايا ابارتيغ من هنا سي بوغ طو. دونك سي بوغ طو، يعني في اللحظه طو كتكون عندنا 0.37% هي اللي بقات لنا من ان 0. فوالا. دونك حاجه اخرى اللي نقدروا نلقاوها من هاد المنحنى هي سكون ابل لو طون دو دومي في. دونك لو طون دو دومي في ديال واحد ليشونتيون هي مده ديال نصف الحياه. ملي كنقول نصف الحياه يعني هي المده باش النص ديال هاد لي نوايو غيكون وقعت له لا ديزانتيغراسيون ولا لنا واحد النوع واحد اخر.
دونك هو كنقولو سي لو طون دو دومي في، وكنرمزولو تي ان دومي. الوغ كيفاش كنلقاو هاد لو طون دو دومي في يعني ابارتيغ من المنحنى؟ كنمشيو لهنا وكنقلبو على ان زيرو سيغ دو. كنعرفو هنا عندنا من الزيرو هنا ان زيرو، كنشوفو شنو هي ان زيرو سيغ دو. ان زيرو سيغ دو تجيني مثلا هنايا تقريبا هنا، دونك هذه هي ان زيرو سيغ دو في هاد لو بوان، وكنديرو لها لا بروجيكسيون. دونك هي ان زيرو سيغ دو، نديرو لها لا بروجيكسيون، وكنديرو لا بروجيكسيون على هاد لاكس. كنديرو لا بروجيكسيون حتى كنتلاقاو مع لا كورب، وكنديرو عاوتاني لا بروجيكسيون بيربونديكولير على تي، كنلقاو هاد لو بوين. الو هاد لو بوين راه هو تي ان دومي. هاد لو بوين هنايا راه هو تي ان دومي، هو لو طون دو دومي في. يعني سي لو طون نيسيسير pour que la moitié ديال لو نومبر انيسيال وقعت له لا ديزانتيغراسيون، يعني لا مواتي غتوقع على لا ديزانتيغراسيون، و لو نومبر ريستون غتكون هي لا مواتي. دونك كاينه واحد لا غولاسيون اونتر هاد لو طون دو دومي في اي لا كونستانت راديو اكتيف لاندا. دونك غولاسيون خصنا نلقاوها، يعني كتكون مطلوبه في دي زيكزيرسيس، اللي هي لا غولاسيون entre lambda et t 1 demi. Alors باش غادي نلقاو لا غولاسيون اونتر لامدا اي تي 1 دومي، غادي نبداو لا ميم شوز. غادي نبداو بلا لوا اللي كنعرفو ان دو تي كتساوي ان زيرو اكسبونونسيال موان لامدا تي. دونك دابا غادي نعوضو تي تي ان دومي. دونك حنا دابا في اللحظة تي ان دومي، دونك شنو غادي تولي عندي هاد لا لوا؟ غتولي كتساوي ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي ان دومي. ومني كتكون عندي تي ان دومي شحال كيكون لو نومبر ريستون؟ شحال كيكون باقي؟ كيكون باقي ان زيرو سيغ دو. كيكون باقي ليا ان زيرو سيغ دو. كتكون ان زيرو سيغ دو وقعت لها لا ديزانتيغراسيون، كتبقات لي ان زيرو سيغ دو. دونك لو نومبر ريستون غادي يكون هو ان زيرو سيغ دو. دونك دابا نقدرو سامبليفيو بهاد ان زيرو وهذا. شنو غيبقى لي لهاد الشيء؟ هنايا غيبقى لي ان دومي ايكال اكسبونونسيال موان لوندا تي ان دومي. وحنا علاش كنقلبو على لا غولاسيون اونتر لوندا اي تي ان دومي؟ دونك خصنا نحيدو هاد ليكسبونونسيال. باش غنحيدو هاد ليكسبونونسيال نرجعو لي غولاسيون ديالنا، خصنا ندخلو اللوغاريتم باش نحيدو ليكسبونونسيال. بحال دابا اكس هنا دخلنا اللوغاريتم على اكسبونونسيال اكس عطاتنا اكس، اذا هنايا خصنا ندخلو اللوغاريتم هنا وهنا. دونك غنديرو واحد اللوغاريتم هنا ونديرو واحد اللوغاريتم هنا. ملي كندير لوغاريتم هنا وهنا شنو كتعطيني؟ هادي غنطبقو عليها لا غولاسيون ديال لوغ دو ان سور ا هي موان لوغ دو ا، عندي لوغ دو ان دومي هي موان لوغ دو دو، دونك كتعطيني موان لوغ دو دو ايكال، وهادي غطير هاد ليكسبونونسيال غتبقى لي موان لوندا في تي ان دومي. الو هاد لو موان ما غيبقاش وهاد لو موان ما غيبقاش. دونك من هنا كنستنتج ان تي ان دومي هي لوغ دو دو على لوندا. الا بغينا نقلبو على تي ان دومي هي لوغاريتم دو دو لوغاريتم نيبيريان سور لوندا. دونك هذه هي لا غولاسيون اونتر لو طون دو دومي في و لا كونستانت راديو اكتيف.
فوالا دونك غادي نشوفو حاجة أخرى هي لو نومبر فورمي. دونك قلنا في الأول كان عندنا ان نومبر إنيسيال ان زيرو في لانستون تي إيت إيكال زيرو، غتوقع لا ترانسفورماسيون نوكليير غيبقى لنا لو نومبر ان تي اللي كنسميوه لو نومبر غيستون، يعني لو نومبر اللي بقى لنا من بعد لا ترانسفورماسيون. ولكن هذاك لو نومبر اللي وقعت له لا ترانسفورماسيون راه رجع لنا واحد لو نومبر واحد اخر ديال لي نوايو اللي كنسميوهم لي نوايو فورمي. دونك نقدروا نهضروا على لو نومبر فورمي. مثلا الا كانت عندي هنايا 8 ديال لي نوايو انيسيال، دونك 4 وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون وعطاوني دوطخ نوايو غنسميوهم إيكغيك، عطاوني 4 ديال إيكغيك مثلا، وغيكون لو نومبر غيستون هو 4. دونك حنا هضرنا على لو نومبر غيستون. هاد الكراف راه كيعطيني لو نومبر غيستون اون فونكسيون دو طون، ما كيعطينيش لو نومبر فورمي. ولكن نقدروا نلقاو هاد لا كيستيون كيلي لو نومبر فورمي. دونك راه ملي كيسولوا على لو نومبر فورمي راه ماشي هو هذا لو نومبر غيستون. دونك كيفاش غادي نحسبوا هاد لو نومبر فورمي؟ غادي ناخدو قلنا لا لوا دو لا ديكروسونس راديو اكتيف اللي هي ان، قلنا ان دو تي غنسميوها باش نفرقو غادي نسميوها دو اكس. ان دو تي كتساوي ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي. دونك كان عندنا هذا هو لو نومبر غيستون، لو نومبر اللي بقى لنا من لي نوايو اكس كيساوي لو نومبر اللي كان عندنا في لانستون تي ايكال زيرو ديال لي نوايو اكس. باش نعرفوا علاش كنقلبوا، حنا كنقلبوا دابا على لو نومبر ا لانستون تي ولكن ديال لي نوايو فورمي ايكغيك. دونك كيفاش غنكتبوه؟ دونك قلنا شنو هو لو نومبر فورمي؟ لو نومبر ديال لي نوايو اللي تكونوا عندنا راه هما لو نومبر دي نوايو اللي وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون. الا وقعت لا ديزانتيغراسيون لربعة غادي نلقاو 4 اللي هما اللي تفورماو، والباقي غيبقاو لنا غيبقى لنا هذا نقصو منه هادشي اللي تفورما. دونك الا بغينا نلقاو هادشي اللي تفورما غنشوفو داكشي اللي كان عندنا في الاول ونقصو منه هادشي اللي بقى. الوغ شنو اللي كان عندنا في الاول؟ كانت عندنا ان زيرو. شنو غنقصو منها؟ غنقصو داكشي اللي بقى اللي بقى من لي نوايو ما وقعت لهمش لا راديو اكتيفيتي. دونك غنقصو منه ان دو تي ديال اكس، غنقصو منه ان دو تي ديال اكس الاولى اللي كانوا عندنا. دونك شنو هو هاد ان دو تي ديال اكس؟ دونك غادي نديرو هي ان زيرو موان هذا هو ان زيرو. بيان سور هاد ان زيرو تا هو راه اكس، حيت ان زيرو ديال اكس اللي كان عندنا في الاول. دونك هي ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي ايكال نعملو بان زيرو ان موان اكسبونونسيال موان لوندا تي. دونك هذا هو لو نومبر ان انستون تي ديال لي نوايو فورمي اللي تكونوا، يعني ماشي غيستون. فوالا دونك هذا دونك الى لقينا لا كيستيون دوني لو نومبر دي نوايو فورمي اون فونكسيون دو نومبر انيسيال ديال لي نوايو اللي كانوا عندنا في الاول. فوالا دونك غادي ندوزو نشوفو دابا لاكتيفيتي راديو اكتيف. دونك لاكتيفيتي راديو اكتيف الوغ كنرمزو لها ب A. الوغ شنو هي لاكتيفيتي راديو اكتيف؟ On dit que l'activité radioactive c'est le nombre de désintégration par seconde. يعني désintégration par seconde. Donc هاد لا ديزانتيغراسيون باغ سكوند يعني راه بحال واحد لا فيتاس، واحد السرعه بحال واحد السرعه ديال لا ديزانتيغراسيون. دونك نقدروا نقولوا هي لا فيتاس
راديو اكتيف. لونيتي ديالها اون بيكوريل كنرمزوا لها ب بي بوتي كي. دونك اون بيكوريل. دونك كي خصنا نعرفوا شنو هي البيكوريل. لونيتي بيكوريل نقدروا نلقاو هاد لا كيستيون شنو هي ان بيكوريل. شنو كتساوي ان بيكوريل؟ ان بيكوريل كتساوي واحد ديزانتيغراسيون بار سكوند، يعني واحد التحول في السكوند. فوالا. بالنسبه لاكتيفيتي كيفاش كنكتبوها؟ لاكتيفيتي عندها كنكتبوها سوا ا دو تي كتساوي لنا سي موان لا ديريفي ولا لا فارياسيون. اون فيزيك اون دي لا فارياسيون ديال ان دو تي ديال لو نومبر ريستون اون فونكسيون دو طون، يعني التغيرات ديال هاد لو نومبر ريستون اون فونكسيون دو طون هي لاكتيفيتي مع الموان باسكو عندنا لا ديكروسونس. من هادي نقدروا نلقاو ليكسبرسيون الاخر ديال ا دو تي، هي غادي نديرو لا ديريفي ديال هاد ان دو تي. قلنا ان دو تي دونك سي موان دي على دي تي، وهاد ان دو تي غنعوضوه بلا ليكسبرسيون ديالو اللي هو ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي. دونك هو ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي. ان زيرو كونستونت غادي تخرج هي موان ان زيرو دي سور دي تي ديال اكسبونونسيال موان لوندا تي. الوغ بالنسبه لي مازال ما قراش ليكسبونونسيال، لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال الا كانت عندي دي سور دي تي ديال اكسبونونسيال ا دو تي، لا ديريفي ديالها كتساوي ليا هي كنهبطو هاد لو كوفيسيون اللي حدا لو طون اللي حدا تي حدا الفاريابل على حساب الفاريابل تقدر تكون اكسبونسيال دو ا اكس ونديرو لا ديريفي بارابور ا اكس. دونك كنهبطو هاد ا، وإلا كانت فيه الموان كتهبط الموان، وكنحافظو على ليكسبونونسيال. هادي هي لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال موان ا دو تي. غادي نطبقوها هنايا، غتعطينا هاد موان لوندا هي اللي غتهبط موان مع الموان، غتعطيني لوندا ان زيرو، ونحافظو على ليكسبونونسيال. هادي هي لا ديريفي اكسبونونسيال موان لوندا تي. الوغ شنا هي هاد ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي؟ راه هي ان دو تي. دونك غتعطيني لوندا ان دو تي. دونك لاكتيفيتي فينالمون راه نقدر نكتبها هي ا دو تي كتساوي لنا لوندا ان دو تي. وإلا بغيت نكتب لاكتيفيتي بيان سور في اللحظة تي كتساوي زيرو، كنكتبو لها ا زيرو دو تي هي لوندا في ان زيرو، يعني شحال ديال لا ديزانتيغراسيون باغ سكوند اللي كاينين في اللحظة تي ولا في اللحظة تي كتساوي زيرو. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال لاكتيفيتي. دونك حاجة أخرى اللي نقدرو يعني سؤال آخر اللي نقدرو نجاوبو عليه هي لا لوا دو لا ديزانتيغراسيون، خصنا نكتبوها اون فونكسيون دو لاكتيفيتي. دونك غنديرو هنايا لا لوا دو ديزانتيغراسيون en fonction de A de l'activité. يعني داك لا لوا اللي هي ان كتساوي ان زيرو اكسبونسيون لوندا تي نقدرو نكتبوها en fonction de l'activité. دونك غنطلقو من لاكتيفيتي A de T كتساوي لنا موان دي دو ان تي سور دي تي كيما درنا هنايا لا ميم شوز. وغادي نعوضو هاد يعني سيمو دي سور دي تي نعوضو ان ب ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي، وغادي نديرو هاد لا ديريفي نخرجو ان زيرو، يعني داكشي اللي درت هنايا لا ميم شوز. غير هو ملي غنوصلو لهاد المرحلة غتعطينا لوندا ان زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي، غتعطينا لوندا ان زيرو
اكسبونونسيال موان لوندا تي. ملي نوصل هنايا ما نكتبش هاد ان زيرو اكسبونسيال موان لوندا تي هي ان. حنا هنايا خدينا ان زيرو اكسبونسيال لوندا تي عوضناها ب ان وعطاتنا لوندا ان. الا بغينا نكتبو كلشي اون فونكسيون دو لاكتيفيتي غادي ملي نوصل لهاد المرحلة غادي ناخد هادي لوندا ان زيرو غادي نشوف شنو هي على حسب داكشي اللي توصلنا له. هي ا زيرو لوندا ان زيرو على حساب لقينا ا هي لوندا ان، اذا ا زيرو هي لوندا ان زيرو. دونك هاد لوندا ان زيرو نقدر نكتبها هي ا زيرو اكسبونونسيال موان لوندا تي. دونك هادي راه ا. دونك هنا لاكتيفيتي في واحد لانستون تي راه هي لاكتيفيتي في لانستون زيرو ا زيرو ا تي تيكال زيرو اكسبونسيون موان لوندا تي. هي كتكتب بحال لا لوا دو. دونك هو لا لوا نيس دو ديزانتيغراسيون la loi de la décroissance radioactive en fonction de l'activité. Donc, on peut en fonction de l'activité ou là en fonction du nombre restant. Voilà, هذا كل ما كاين في هذا الفيديو. دونك سالينا هذا لو كور ديال لا ديكروسونس راديو اكتيف. غادي نشوفو من بعد دي زيكزيرسيس. وشكرا على المتابعة et à la prochaine.